الغضب مش دايما حاجة وحشة، بس طريقة تعبيرنا عنه هي يا إما اللي تخلي الموقف يتحسن يا إما اللي تخلي الموقف يزداد سوء. والنهاردة أنا جاي أشارك معاك طريقة علمية وسهلة جدا تساعدك تتحكم في غضبه وتعرف تفرغه، لأن كتمان الغضب مش حل، والعصبية الشديدة برضو مش حل، لأن الأول هيأذي نفسيتك جدا وهيخليك تيجي على نفسك وممكن تتعب، فلازم تعمل تفريغ انفعالي وتخرج الغضب ده. والتاني اللي هي العصبية الشديدة ممكن تهد كل حاجة انت عملتها وتخليك تخسر ناس وتخسر حاجات كتير بسبب العصبية دي. فعاوزك تسمعني علشان انا النهاردة جاي اشرح لك طريقة تفريغ الغضب الواعي، وهي عبارة عن 3 خطوات. الخطوة الاولى انك تراقب جسمك وتحركاتك وانفعالاتك. تبدأ تشوف نفسك اول لما تحس ان ضربات قلبك بدأت تعلى، نفسك بقى تقيل، يبقى انت كده هتدخل في نوبة غضب. يبقى تحاول تهدي نفسك، تاخد 3 انفاس عميقة، تتنفس ببطء بهدوء، تدي اشارات لمخك ان الدنيا تمام وكل حاجة تحت السيطرة. 2 سمي مشاعرك، قول انا غضبان بسبب كذا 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 كذا، سمي مشاعرك، ما تفضلش كاتمها جواك. رقم 3 ودي اهم حاجة، اكتب، جرب تكتب، تقول انا غضبان بسبب كذا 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 والافكار اللي في دماغي هي كذا كذا كذا، او تتكلم مع شخص انت عزيز عليك وبتحبه وبتثق فيه، لان ده هيساعدك تعمل تفريغ انفعالي، ما تفضلش كاتم الغضب ده جواك. وفي الحالة دي انت كده هتتحول من مجرد عصبية زائفة ممكن تهد كل حاجة الى تفريغ انفعالي هادي يخليك تقدر تسيطر على انفعالاتك وتتحكم في الموقف. فالغضب الزيادة ممكن يهد كل حاجة، وده مش معناه ان انت تكتم الغضب جواك، لا، الغضب لازم تفرغه وتعمل تفريغ انفعالي زي ما قلنا. وفي برضو قبل كده فيديوز في الصفحة انا اتكلمت فيها عن طرق للتفريغ الانفعالي والتنفس العميق، ده كله هيساعدك تتحكم في غضبك، فممكن ترجع وتشوفها. وما تنساش وانت راجع تعمل لنا فولو للصفحة، ويا ريت تسيبولي في الكومنتس او تبعتولي على رسائل الصفحة مقترحات لمواضيع جديدة انتوا حابين ان احنا نتكلم عنها، مواضيع تساعد من تطوير صحتكم النفسية وشخصياتكم، لان ده الهدف الاساسي من الصفحة. فلو انت مهتم بتطوير حياتك وصحتك النفسية وشخصيتك يبقى لازم تعمل فولو للصفحة دي.